Hi، شخبارك؟ اسمي فلين رايدر. شلون الصحة؟ ها؟ منو غيرك يعرف هذا المكان يا فلين رايدر؟ باع يا حلوة. رابونزل. والنعم، حشرح لك. صارت لي مشكلة، كنت اتمشى بالغابة، شفت برجك. أوه، وينها جنطتي؟ أني ضميتها بمكان ما يجي على بالك. بهاي المزهرية، مو هيك؟ ها؟ اي، ممكن توخر عني؟ هسه بمكان ما يخطر على بالك. قل لي، شنو تريد تسوي بشعري؟ شنو؟ تبيعه؟ يا معودة، شوفي. تقصه؟ الشغلة الوحيدة اللي اريدها من شعرك توخريه عني وبس هيك. انت، لحظة، انت ما تريد شعري؟ شوفي، كانوا يركضون وراي، شفت البرج مالتك وصعدته. هاي سالفتي. انت تحكي صدق؟ والعباس. ما قاعد اصدقه يا ربي.